سورة المزمل مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا. اس کو ملا کے بھی پڑھ سکتے ہیں آپ. إنا أرسلنا إليكم رسولا لیکن وقف ٹھیک ہے ادھر. شاہداً علیکم کما ارسلنا الی فرعون رسولا. یہ چھوٹی مدیں ہیں 3 ڈنڈوں والی، یہ والی ٹھیک ہے نا. میں سارے بھی نہیں لگا رہا نشان. یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ دیکھیں. شاہداً علیکم کما ارسلنا الی فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. اس کو آپ ملا کے بھی پڑھ سکتے ہیں نون کے ساتھ. دیکھیں يوم يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. رکوع مکمل ہو گیا ادھر.
یہ دیکھیں یہ بڑی مد ہے 5 ڈنڈوں والی. فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا ان ربك يعلم انك تقوم ادنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك ان ربك يعلم انك تقوم ادنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى الام علی ادھر وقف نہیں کرنا آپ نے منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله ادھر بھی نہیں کرنا فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله ادھر بھی کر سکتے ہیں لیکن بہتر ہے ملا کے پڑھ لیں. دوبارہ پڑھ دیتا ہوں پوری آیت. ٹھیک ہے. علم ان سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. نہیں وہ میں نے غلط پڑھ دیا. یہ دیکھیں وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. ادھر توئیں پہ تو آپ نے وقف کرنا ہے, جیم پہ بھی توئیں پہ بھی. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم. یہ میں نے پوری کوشش کی ہے تجوید کے ساتھ پڑھنے کی, پھر بھی کمی بیشی رہ گئی. اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے معاف فرمائے. آپ بھی تجوید کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں.